هاي ايد انسان حقيقية وناقصها اهم اصبع بيها. بالفيديو هذا راح تعرف شلون جسمك ينبني وشنو يصير اذا انحرف جين واحد خلال فترة الحمل. شوف، 7 اصابع مو 5، ونص الايد نسخة طبق الاصل من النص الثاني. هاي حالة حقيقية اسمها متلازمة اليد المرآة. طبيعيا خلال تكوين الجنين اكو جين معين يحدد لك جهة الابهام وجهة الخنصر، فتطلع الايد مثل ايدنا الطبيعية غير متناظرة. بس بهاي الحالة النادرة يصير خلل بهذا الجين، فتتكرر نفس الاشارة للجهتين، فتطلع اصابع اليد متناظرة متشابهة وبدون ابهام. لاحظ الاشعة، بدل ابهام و4 اصابع عادية، هنا جاي نشوف من 6 الى 8 اصابع بالايد، اصابع متناظرة وكل نص يشبه النص الثاني من الايد نفسه. شلون مخلي لك مرآة بنص الايد، شيء معكوس على شيء. المشكلة الاكبر مو بس بالشكل، الابهام اهم اصبع بيدك، يعني يخليك تمسك وتقبض الاشياء، فبدونه تصير حركات بسيطة مثل مسكة القلم، مسك الكوب، تحدي صعب بالقوة تقدر تلزمهن، وتحتاج عمليات تصحيحية معقدة على مود تعالج هاي الحالة. هاي وحدة من اندر الحالات بالعالم. وتخيل جسم الانسان جد معقد لدرجة اذا فقد جين واحد يصير بهيجي هاي الحالة. وهم شفتوا حالات نادرة طبية؟ شاركونا بالتعليقات وحفظوا هذا الفيديو.